يلا. يلا جاهز؟ يلا واحد. Yep. عد. واحد، اثنين، ثلاثة. اي okay. وين ذا؟ آه. يا ابوي. فوق فوق Pistol. فوق. بروح اذبح ذاك pistol واجيك، بعطيك كف بعد. إيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا شباب؟ عساكم طيبين. معكم صالح وبلز ومعنا فراس. دق تحية يا شنب، دق تحية. والله هلا هلا. جايبين لكم اليوم لعبة The Division 2 البيت المغلق او ال private. وش بغيت تقول؟ تفضل. بس خلاص. شوف يقول انا كفو. يعطيك العافية. اللعبة راح تقفل بعد ساعتين تقريبا، فقاعدين نستغل الوقت ونوريكم قديش اللعبة ممتعة. انا مرة مستمتع فيها صراحة، لدرجة اني وصلت level 7 في بيتها مغلقة. ف let's go فراس، جلد time. يلا يلا let's go، الناس شغالين من الحين. وش اوه في enemies، في enemies. ولا هذا مو enemies. هلا والله ابلع يا عمي. من وين ندخل؟ اوه من اليمين. تعال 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 فراس، صح؟ نسحب على ذولي مساكين. طيب نسحب عليهم، نبغى مهمتنا الاساسية. انتبهوا في hyenas، hyenas هم الفرقة اللي بنضاربهم. والله ما ادري. اوه تعال خذ رصاص. في صوت ناس فوق الزبدة. ولا يا باي. اخر نفتح الباب ما قلنا نرجف. معصبين حنا. اوه اوه في سنايبرات في الدنيا. ذولي اقوياء. اصبر. شافني جت جنب عين. لحظة خليني اطلق معك عشان شيل شيل ذي، شيل ذي اللي بتجي تركض علينا. قل عم الحواله. ما اشوفها. Easy. اصبر باقي sniper هناك. ما مات ذي. والله ذا اللي تصار. ذبحت هذاك. هذه بتجي مرة ثانية. كفو. Easy يا ابوي، easy easy. Let's go let's go. تم الدعس easy. حنا اثنين هم 17. اوه في ناس جايين، في دفعه جاية. هذا اللي بيهايط والحين Sniper سنة يعشق. في launcher launcher launcher. فوق فوق. تعال تعال اسحب لي اسحب لي. اسحب اسحب. انت اللي مت مو انا. وين ذا؟ في واحد هنا. Launcher يا اخي ما يجي تنبيه عندنا. غريب. تسمع صوت يقول بوك، حط رجلك انت اول ما يقول بوك. في ناس هناك بعد، انتبه. بيرمي قنبلة بيرمي قنبلة. هذه بق. نزل راسه يوم جيت اطلق. يا ليل كيف يصيبني ذا؟ تفاهم مع اللي على اليسار، انا بتفاهم مع ال sniper اللي هناك. او مو sniper، راعي قنابل. Dead. في واحد هنا على اليسار، في واحد على اليمين. هذا من وين طلع؟ واحد ثاني. امسك بس. ام sniper جامد. ما اتوقع تقدر. اصبر اصبر غير ال cover حقي. Sniper مشكلته مرة بطيء وهو يعشق. شوف يعبي طلقه طلقه. بس قوي. بس انه قوي. اصبر في واحد هنا. يا متخلف اطلقت في ظهرك. ذبحتني. ما في friendly fire بس. هاي كبير. تكفى ساعدني. خلاص خلاص. بيرمي قنبلة بيرمي قنبلة. ما هي بعندنا ما هي. Oh no اشوفها جاية. ما عليك ما عليك، ما هي بعندنا. عشق عشق. تعال ادخل في عينه يا رجال. راس ما راح يطيح ابد. راس عطم العين الحمراء. وش ذا؟ ال cover حقي يا ولد. من اللي يتكلم ورانا؟ وش is my turn؟ اي سمعته. في واحدة بترقى. اوه تحت تحت تحت. وين؟ يا ابوي انزل عليهم انزل عليهم بس. كثرهم. شوف احد انزل عليهم. اوه هناك. اطلقت والله. وش ذا اللي يصك فيني؟ خل heal heal بالله heal. ها. Yep. اوه عندهم boss عشان كذا. امسك يقلع ام الحواله. اوه انت حاط الرشاش. دقيقة خلينا نرسل الهليكوبتر حقتي عليهم. وين احط؟ هنا هنا. والله الرشاش قاعد يطلق على الصندوق. شوف. في واحد فوق، في واحد فوق. قاعد يسوي شيء. اوه جت فيه بس انه ما مات، ايش دعوه؟ يا الله يا الحواله. ذبحتهم تحت السياج. ولد والله damage هم، والله damage هم يروع مرة. والمشكلة اذا سوى عليك lock خلاص dead. يا الله قاعد اعبي. اصبر عطني 10 دقائق. الحمد لله خلصت. خلصت 10 دقائق. ام الحواله. رشاش يا عمي بس انه مرة ما يدمج. انا بنزل عليهم الزبدة على الصف. انت بنت ب launcher launcher. برسل عليهم ذي. روح هنا. بقط. ما ادري رسلت عليهم بس ما اعرف اذا بتروح ولا. وش ذا؟ انت اللي تطلق؟ لا. هلا. في واحد تحت الدرج. روح هناك. تحت الدرج. Okay كم منزد احسب ميت. تعال تعال. اوه في ناس في ناس في ناس. روح عليه. في boss هنا تعال. مو boss، واحد اقوى منهم. يا ابوي يا ابوي شوف ال quick scope، شوف ال quick scope. امسك. امسك. لا ام الحواله الزبدة والله يا اني احول في sniper. يلا سنة عشان لو نهيل. خلصنا. yay. باقي. طيب locate the basement، يقول شوف ال basement وين. تعال تعال ندور ال basement. هنا في باب، تعال. اوه في زر هنا، تعال. bypass security، let's go. راح خلاني. تعال تعال. في item ازرق جو فوق، اصبر اصبر اصبر. بسرعة بسرعة، شكل في زحمة هنا الزبدة. والله مكان مخيف اسطوري، مكان مخيف. انا بروح. اخذت loot هنا على اليسار. مكان مخيف، انا بروح. اي ما عليك، احنا قدها يا ولد. السلام عليكم. السلام، تفضل معنا. هنا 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 معي. نزلت يسار، في باب ثاني. let's go. والله مكان مرعب الزبدة، تلقاهم الحين زابنين هنا يطلعون عليك من تحت الارض. يلا. اوه شوف الغرفة، contamination يا الطيب. الله يستر، رحنا فيها يا حبيبي. لا تقول لي cleaners تكفى. ما في احد، ما في احد. تعال. ما في احد لسه. شغلت ما يقولون هي. اسمع، لازم ندور backup supply، زر حق power عشان نشغل. سيرفرات سيرفرات. اصبر اصبر، وين؟ اي والله، هلا والله. وش ذا اللي فتحته؟ حقي. في صوت، انت فتحت شيء؟ شغلت الجهاز، قل له ولعت لمبات. بيجونك الحين، ركض انحش. yep الله يستر. اسمع وين بيجون؟ نرجع. اوه في system هنا، تعال عند السيرفرات. يلا هكر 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 يا ولد. time. يلا خليني اعطيك صفقة. الله يسلمك، صفق لنفسي. اسمع اصواتهم جايين. اما اوه دق انذار حقهم. let's go. وين الزبنه؟ الزبنه عند ال server. تعال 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 فراس. okay زبنة خايسة. بيدلعب عليك، بيدلعب عليك واحد. هذا ما يموت، راسه يابس. okay انت ترى زابن قدامي، وخر عني. شفتي صح؟ yep. secure the laboratory. الحين انت قدامي، وخر ارجع ورا عشان ما اطلق عليك وتضيع طلقاتي. اقصد خذ. easy easy. خذ. تبغى انا بقدم هنا يا عمي، انا بدرعم والله. ما ازبن انا، ما ازبن. اوه ذا ال boss حقهم. موت تكفى، شر راسي يابس ذا. صح عليك. وش سيارة. انت ترى عندهم سيارات. yep. افجر الطفاية يا ابوي. وش اللي كانت وين؟ ما اللي كانت وين؟ يا ولع. احفر راسه، احفر راسه. والله ال aim بيض يا رجل. سيارة سيارة، انتبه. كفو. اوه ال boss جاء من هنا. اوه boss boss boss. الحزام، الحزام حق الحزام. okay انا يمكن RIP يا فراس. لا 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 من غير شر. فجرتهم. خلني اعشق بس. والله تفجيري ما سوى شيء. no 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 no، دخل في عيني، دخل في عيني. كلهم يطلقون علي، كلهم يطلقون علي. oh my God. اي صح. قنابل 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 قنابل. شوف شوف الاستقبال كيف. قنابلي. شوف اول واحد مات. اطلق على الشنطة حقته عشان يروح الدرع حقها. ايش فيه جاي يركض؟ ايش فيه ايش فيه؟ حاقد على الرشاش حقك. زبدة ارجع ارجع. باكا باكا باكا. اسمع صوت armor وهو يتكسر. سير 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 سير. كم فترة في الجهة الثانية الحمد لله. بيموت بيموت بيموت. easy يا boy. جلد يا عمي هنا. افجر اسطوانة ذي. ذي ما تنفجر. ها في ناس. وين ذا؟ ما ادري يا ابوي خلصنا من ال boss، انت ولا شيء. yep بال pistol اذبحه. ها في واحد يسارك. ها في زيادة، في زيادة. تبقيس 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 تبقيس. بال pistol يا عمي. الله عليه. okay بحكم ان المهمة الاولى كانت مرة سريعة او ان احنا كنا جلادين. اوه شو الزحمة؟ ايه فراس يبيلها جلد ثاني. ايش جايبنا هنا؟ فبنلعب مهمة ثانية بس خلينا نتخلص من ذولي اللي هنا. يلا يلا وصلت المهمة الثانية. تعال. اصبر لي اصبر لي بموت. بتموت. يلا هذا اللي ما يعرف يركض. هنا هنا يا طيب وين رايح؟ يلا يلا مشينا مشينا. انا داخلهم pistol. جل time. وين الناس؟ وش الظلام يا ولد؟ من جد شو نسوي في المهمة ذي الحين؟ شغل الكهرب. في باب هنا يسارنا بس ما اتوقع نقدر. والله شكل المهمة ذي صعبة الزبدة. شوف في اشياء عسكرية هنا شكلهم مو مهينة، شكلهم فريق ثاني. ازبن ازبن كل الفخامة. ازبن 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 ازبن. حط sniper. اذا انت متاكد انك بتجيبه headshot. شوف هنا على اليمين، شوف في واحد تحت. انا بشيل راعي ال shotgun. شوف راعي ال shotgun شافك. يلا يلا. ليه سب ذا؟ شافك انت. ما ادري من شاف بس انه شاف واحد. كيف ما جت فيه ذي؟ مسوي زابل هو راسه. اي شفت صلعته طالعه. اللي عليه صورة برق اذبح اول واحد لانه يجي لين عندك. اوه، خلي السلاح يعشق. جا راعي ال shotgun بيطلع علينا. اذبحه. ها، زعلان ذا. ما ادري، كلهم قاعدين طاح يسبون. عليه. يمينك يمينك ولا تحت؟ لا، يميني تحت. ذا يطلع والله من كلهم بعيد. داعمين، ايش فيهم ذولي؟ اوه، يسبون شباب بدون سب. ها، لا تسب يا ورع. شباب، خلينا نتكلم بدون سب. ما ادري عنه، طلع راسك انت، طلعتك ذي. let's go. اخيرا. بس تعال تعال. خلص. access المدري ايش، library مدري ايش. لا، loot اول، لان ال loot. access اهم من research أي شيء. area. ما طلعوا لي شيء، تصدق اشياء عاديه. هيا، لا تموت علينا، ما عندك shield انت. وش الحين يبي؟ يا الله، ما ادري، قاعد امشي اشوف اذا في ناس. اوه، في ناس. تعال تعال تعال، ازبن ازبن، لا يشوفونك بالله، لا يشوفونك. اضمن واحد، اضمن واحد، بعدين قول لي اذا انت جاهز. اصبر، خل ال loot. okay، يلا. يلا، جاهز؟ يلا، واحد، yep. عد. واحد، اثنين، ثلاثة. easy، ذبحت احد؟ yep. كفو عليك والله، تخطيط دراماتيكي. دراما. هذا زاب والله الراس ذولي مرة المطار. زعلانين. جايينك اثنينهم، يا ويلك. ها، يبي shotgun. اي، ها، قنابل قنابل. عندي، yep. في واحد يا ابوي. يسارك. توصل عادك ذا، واخر عني بس. ابغى افجر الطفايه اللي هناك على واحد. شوف، في طفايه على اليمين. يا هو، sniper كريه. ايوه، خليك عندي الطفايه. كفو كفو، عندي الطفايه هو. easy. داخل. هذا بنفسه، داخل. جيب نفسه. مسكين. وين وين؟ من الباب. ايش الطفايه؟ هذا ال shotgun يجي علي انا ليش؟ بنفسجي، وين اختفى؟ اي، هذا هو. تدري، قنبلة قنبله، رماها في الجدار اللي وراهم. امسك، وش قاعد يطلع رتبه؟ وش ذا؟ امسك. ما صار شيء. كسرنا السقف. الدورام زابنين، كانوا قبل شيء مهيطيه. ها، بيرمي قنبلة قنبله بعيده. معليش. ما يعني يجيني شيء. تحول شوي. cover يا ابوي، ما تجيني قنابلك الخايسة ذي. ايش وضعه؟ اوه، باقي ما مات. والله احس مات. العراس اليابس. اي، وقف كذا، اي. قاعد ا loot انا. إي. والله تبيها وقف، وجه إي، الوجه، إي، تبيها إي. وجه الوجه يا ابوي. اصبر، خلني ا heal. انا شغلت الهليكوبتر من الحماس بالبلد طبعا. let's go. وين الطريق؟ شو نسوي الحين؟ access ايش؟ access the archive. وين الارشيف؟ هنا هناك. ها، الباب، هنا هنا. الباب. تعال تعال تعال. ارشيف ولا archive؟ اشتري اسمه صح؟ الباب، يروع. اسمه archive اتوقع. archive. هذه الحماية الألف والله. هلا والله، في صندوق. تعال، شنطة. اخذت steel، 3 steel. اتوقع اصنع فيه اسلحة بعدين او شيء. yep، هول بالمكان. اوه، خزنة، تعال. فلوس. Let's go. فلوس. يا رب فلوس، يا رب فلوس. افتح يا ورع. مع السلامة. هلا فلوس والله، لي هلا لحالي. ها، ما في هلا فلوس. والله، هلا. هنا هنا هنا، collect مدري ايش. ملفات شكله هلا أشياء. والله. ها. وين لمسها الفلوس؟ وسوى collect، let's go. وين الفلوس؟ هنا هنا في صندوق، هنا تعال. في شيء، اسحب اسحب. وين وين؟ وشو؟ اوه، باب. اوه، نطلع فوق. صدقني بنلقى ال boss يلا. فوق يتكي ينتظرنا. ها، راح الواحد الثاني. وخر، طالع معي. راح اليسار. معليش، انا كيف قبل. تسوي فيلم اكشن كذا؟ فوق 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 فوق، RPG. oh no، boss fight. قنبلة قنبلة قنبله. فجرتهم فجرتهم قنابل ترى. امسك، ذبحت واحد. خذ. باقي الثاني، اصبر. الثاني شلت headshot، يقلع شكله والقوه. Easy يمينك dead. يمينك واحد. اللي فوق dead، ها؟ لا تسب يا بزر. زعلان. هالمنوب اللي فوق dead. مو كذا حلو. المنوب. مو هو ال boss. yep. آه! yep، في ذا يركض. ما ادري، دمجت والله مرة وايد. زعلانين ذولي، خلاص ماتوا. باقي هنا واحد. يا هو، كل شيء طلع لي واحد. في واحد تحت. yep، قاعد احاول اشيله. في واحد يساري بعد. dead. يبغى، خلينا نرسل عليهم ذي. امسك، لا تسب يا بزر. روحي روحي عليهم بالله، روحي عليه. فجري. طيب. خلينا عني. نشوف. شفت كيف المطر؟ صح ولا؟ Let's go. حلوة القنبلة ذي. كيف؟ توني عرفت، لا ما كنت اعرف كيف استخدمها. nice. شفت شفت شفت. اي okay، وين ذا؟ يا ابوي. فوق فوق pistol. فوق. بروح اذبح ذاك pistol واجيك، بعطيك كف بعد. dead. والله جاك كف بصاحي. اوه، خلصنا. انا ال boss الحين. easy. اقول انزل اعطيك كفه، ال boost في اكثر واحد انسدح. المهم يا شباب، هذا اللي كان عندي اليوم، اتمنى الفيديو عجبكم. اللعبة مرة ممتعه، انا استمتع وانا العبها. اذا تبون تشوفون اكثر في المستقبل راح انزل لكم ان شاء الله اذا نزلت اللعبه. شكرا فراس على اللعب وعلى الطيحه كل شوية والمنوبه. نشوفكم في فيديو ثاني ان شاء الله. لا تنسى تحط like وتشترك في القناه، تفعل جرس تنبيهات قناة فراس تحت في ال description. السلام عليكم.